حبيباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا bien، تكونوا لاباس. J'espère تكونوا ready parce que I'm ready. راني في l'aéroport واني شويه en retard، mais bon، انقذني في اخر لحظه le chauffeur، mon ami مسكين، لا غير شقيتو كان خدام، قلت له يوصلني. يعطيك الصحة عمو. لا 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 لا، يلا بينا. الاخرانيه، je suis la dernière، مش عاد خيره. انا الاخر 10، حتى واحد قريب ما لحقتش. واحد نديها اما الاخرى. المهم نروح في الاولى ولا الاخرى، I don't give a shit. وبدأت أمحو ما مضى بالحب، طرت إلى الفضاء، عن كل شيء داخلي أنا في رضا، حزني تحطم واختفى، والخوف في قلبي غفى، وبفرحة قد عدت أشعر بالصفاء، وبدأت أمحو ما مضى بالحب، طرت إلى الفضاء، عن كل شيء داخلي أنا في رضا، حزني تحطم واختفى، والخوف في قلبي غفى، وبفرحة قد عدت أشعر بالصفاء. عاد الشراع إلى الأمان يسير به. صديقاتي الجميلات، كيف حالكم؟ اذا خصكم un voyage de malade تبعوني. ما رانيش نهضر على ال voyage راني رايحه له دوكا، راني نهضر على ال next one اللي راه جاي le 21 ان شاء الله، le 21 ماي هديه. رانا رايحين لدبي، ما رانيش رايحه دبي، ما رانيش رايحه وحدي، راهم رايحين معايا des amis من السوشيال ميديا، راح تشوفوهم دوكا رايحين كليكا. وتاني حبيت انا à l'occasion، حبيت نكونوا كيف كيف، حبيت اللي راهم حابين يروحوا يفواياجيو معايا، c'est le moment اللي راهم رايحين حابين يروحوا voyage de noces. كي راهم خدمتك حابه تبدلي تغيري جو، كي حابه تروحي لدبي ديكوفريها، c'est le moment. كي حابه تروحي تعومي تحوسي، جبت لك programme عجب. ديري في بالك حاجه قبل ما نعطيك programme تاعي، ديري في بالك بلي كنت تروحي تشري بيه وحدك تشري 13 مليون من عند اماراتيه. انا جبت لك pack عجب، هذا ال pack كان يدير قريب 18 مليون. انا تبعوا معايا مليح، voyage organisé تاع 18 مليون جبته لكم ب 16 مليون وشويه، 16 مليون وشويه. هادوما واش فيهم؟ واللي تروح تشري بيه وحده 13 مليون، انا جبت لك voyage organisé complet ب 16 مليون وشويه. فيه الفيزا ديالك، ديري بالك الفيزا déjà راهي تسقام، انت الفيزا داخله في ال prix عندك. بسم الله الرحمن الرحيم. عندك الفيزا ديالك، عندك la chambre d'hôtel، hôtel واش من hôtel، hôtel شباب وفيه piscine intérieure، l'emplacement تاعو روعه، عندك المترو قريب، des taxis قراب، كلش قريب ليه. عندك تانيت un guide pendant كامل le séjour تاعك، يدوكم من المارينا، يدوكم البالم هذاك، الجميره، برج خليفه، برج العرب، سوق نايف، partout. و dernier jour الحاجه اللي زادوها جديده في ال programme اللي انا عجبتني، يدوكم واحد la plage تهبل، تروحي تبرونزي حبيبتي. او حي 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 صاحبتي، عندك les sorties ديالك، عندك ال billet d'avion، عندك l'hôtel، عندك الفيزا، عندك les sorties، عندك transfert من l'aéroport l'hôtel، ومن بعد من l'hôtel l'aéroport في ال retour، كلش. Prise en charge totale ب 16 مليون و900 وقيله، je pense راهي à peu près، ولا 800 ولا هكذايا. ويزيدوا يديروا لكم des remises ويزيدوا يتهلاو فيكم. Le voyage organisé هذا حيكون من le 21 mai le 28 mai. Profitez، حتلقاوني تما bien sûr. Next destination اللي قلتها لكم direct، ما ندير لكمش كاع التشويق. يلا donc نخليكم هنا l'agence. هذه l'agence انا voyagé معاهم ونتعامل معاهم بزاف، professionnels، sont les meilleurs. تعاملت مع بزاف les agences، هادو هما number 1، the best ever. Okay, so نخلي لكم هنا ال compte تاعهم، numéro téléphone. Même تحبوا زعما تروحوا n'importe quelle destination، تروحوا معاهم à la carte. انا رحت معاهم زنزبار، رحت معاهم دبي، رحت معاهم للترك، رحت معاهم partout. زدت لكم هذه المعلومه. حبيبتي، صديقتي، اذا راكي حابة تروحي voyage de noces، n'importe quelle destination، la Malaisie، la Thaïlande، les Maldives، حبيتي تروحي للترك، حبيتي تروحي لتونس à la carte، وحدك، غير انت وراجلك، غير انت وصحاباتك، وين ما حبيتي تروحي يريزرفيو لك à la carte. À la carte يعني وحدك تخيري l'hôtel اللي راكي حباتو، l'endroit اللي راكي حباتو، البلاد اللي راكي حبتها، وهما يبعتوك. وراهم جايين بزاف des voyages organisés شابين هذا الصيف. ما تريزرفيو مع حتى agence حتى تشاوروني، d'accord؟ ندير لكم les offres شابين. انا نجيب لكم l'affaire تاع ال billet، l'affaire تاع ال voyage organisé مع OTE bien sûr. Donc روحوا ابونيوهم هامليك pour avoir plus de détails. و à chaque fois يكونوا des packs ولا يكونوا des billets، des fois هكا des billets يقعدوا la dernière minute يديروا promotion la veille. L'affaire سويفيوهم. يلا نروحو الطيارة parce que انا رايحة ليا الحال. هذاك هو، مازالت لي نص ساعه. راني قاعدة في ال lounge، راني حاسه روحي شغل في دارنا، قاعدة في ال lounge شغل دار ماني ليكم. خلاص ما قدرتش. عندي شحال عندي يا ربي، عندي شهر ما رقدتش كي الناس، شهر وانا نرقد 2 سوايع، 3 سوايع، خلاص ولا عندي manque de sommeil مزمن. ولات عندي une maladie تاع manque تاع رقاد، رانيش نرقد. La pression، la pression، la pression، la pression، la pression. خلاص نقدر نروح لل destination، خلاص لازم نحي على خاطري، نروح ربعة خمسة les pays، ويا ربي تنحات لي la pression، الضغط اللي كان في قلبي. ووو حوجي، انا نروح ندير شوية تيك توك لتحت ومن بعد نروح نطلعوا في الطياره. يلا البنات، حكيت لكم راني رايحة business. Bon, je vous explique، الناس اللي ما عندهمش فكره، ولا اللي يروحوا business class، first class، ولا يجوا يقعدوا في ال lounge هنايا، عندهم وين ياكلوا يشربوا ولا واش يحبوا باطل، يشربوا des boissons، café، قهوه، لاتاي. ما تمشيش، لا لا، ماشي راكم تخمموا، لا لا. هاد البلاد اللي راني رايحة ليها راني رايحة invitée، donc هما داروا لي le billet et tout، ils m'ont invitée، كتر خيرهم، ونتشرف نزور بلادهم، نديكوفريوها ensemble تانيت. ما نطولش عليكم، يلا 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 نهبطوا نروحو. La première fois راح نطلع في شركة طيران هديه، و la première fois قلت لكم حنا هاد البلاد، يعني على ربي. دعوا لي وتمنوني طريق السلامه، وهذه هي. ان شاء الله بك نصيبو نشري puce في l'aéroport تاعهم، ما نقدرش نقعد على الانترنت حوجي، انا ما نقديش، لا. يلا à l'intérieur تاع l'aéroport international، جاي en face la porte 5 et 6. هاوليك تهلا فيهم كي يجوا ياك. ما قلتلكمش هاد le détail، كي كاين un autre départ من le 28 mai le 4 جوان. شوفوا علاش انا نقدر نفواياجي وحدي، نقدر نروح n'importe quelle destination وحدي. علاش نحب voyage organisé؟ تتلاقاو مع ناس، تقصروا، تلقاو شكون يصوركم، شكون يشد لك صاكك، شكون تروحي تعومي يعسلك حوايجك، تلقاي مع من دوري، تلقاي clique هكا خلويه تنحوا على خاطركم. كيف كي تروحي وحدك، انا ما voyager des fois وحدي تكرهي جد حياتك. وليت نكره voyager وحدي، وليت نحل les amis تاعي ومعارفي هكا عباد نعرفهم، قلت تعيشوا روحوا نخلص لكم، روحوا معايا برك. Donc voyage organisé c'est le meilleur، surtout دبي، surtout دبي بزاف بزاف لازمكم تروحوا en groupe. Voilà صحاباتي، هذه هي. دوك عندكم deux groupes، عندكم واحد du 21 au 28 وعندكم du 28 au 4 juin. Voilà donc هاو ليك l'agence، هاو ليك les numéros تاعهم، اهجموا عليهم ويلا نتلاقاو في دبي. وبدأت أمحو ما مضى بالحب، طرت إلى الفضاء عن كل شيء.